السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبابي في الله، مرحبا بكم معنا فيديو جديد. في هذا الفيديو إن شاء الله بإذن الله غادي نشوفوا واحد الكومبوزون اللي كيدخل ليا في سيركوي دامونساج بالنسبة لي تيريستور إي لي ترياك، دونك اللي هو دياك. دونك هو هذا الدرس ديالنا ديال هذا النهار هذا. على بركة الله غادي نبداو بالانتروديكسيون. دونك لو دياك est un composant à semi-conducteur utilisé pour déclencher les thyristors et les triacs. دونك عندنا كما كنشوفوا الدياك composant à semi-conducteur. شنو هو لو رول نتاعو؟ utilisé pour déclencher les thyristors et triacs. نقدر نقولوا déclencher ou bien amorcer. Ce composant est bidirectionnel، عنده لا كارactéristique بأنه bidirectionnel. كنا ديجا شفناها اللي كتعني بأن laisser passer le courant de les deux sens. دونك نقدر نخدموه في le sens positif ou bien l'alternance positive ou bien l'alternance négative. Il est particulier de laisser passer un courant lorsque la tension à ces bornes dépasse un certain seuil nommé VBR, tension de retournement. Donc la caractéristique الثانية شنو هو؟ كينتقل ليا من ليطا بلوكي ليطا باسون، ولكن حتى كنفوتو واحد لا طونسيون دو سوي اللي كنسميوها طونسيون دو روتورنمون، كيرجع ليا في ليطا باسونت associé à un condensateur et une résistance. دونك ديما كنرجعوا لا ميثود كلاسيك بالنسبه للامورساج ديال التريستور اي ترياك اللي كنلقاو فيها السيركوي ار سي. دونك عندي كوندونساتور، لا شارج ديال كوندونساتور اترافير واحد لا ريزيستانس. دونك عندي لا فارياسيون دو طونسيون او بور ديال الكوندونساتور. اون فوا كتوصل لي لا طونسيون دو روتورنمون او بيان لا طونسيون في بي ار، كيمشي ليا هذاك الكومبوزون اللي هو عندنا دياك من ليطا bloqué l'état passant. Donc on pourra générer des impulsions de pilotage. Donc ممكن في هذه الحالة هذه كتعطيني des impulsions de pilotage بالنسبة للتيريستور اي ترياك. دونك كما كنشوفوا هذا الكومبوزون تاعنا مازال غادي نشوفوا نهضروا على لو سامبل. دونك لا كاركتيرستيك ا ريزيستانس نيجاتيف. دونك ديما كنرجعوا عنده واحد لا ريزيستانس نيجاتيف. دونك عندي كما كنقولوا لوغمونطاسيون ديال لا طونسيون، كتكون عندي لا فالور دو ريزيستانس كبيره اللي ما كتسمحش ليا باش تعطيني واحد الباساج دو كورون. اون فوا كنوصل لهاديك لا طونسيون دو روتورنمون شنو كتولي ليا؟ بحال اللي كتشوتي هذيك لا ريزيستانس لهياش للزيرو. دونك هذاك الشيء اش كنقولوا ريزيستانس نيجاتيف. لو دياك لور دو روتورنمون بيرمي دو تيزي دو زامونتاج ريلاكساتور. دونك اللي نقدروا نخدموها في لي مونتاج لي ريلاكساتور اللي قد يعطيوني دي زامبيلسيون. على بركة الله غادي ندوزو نشوفو سامبول دو دياك. اون تروف دو سامبول دو دياك لو بلو اوتيليزي. دونك كما كنشوفو سامبول نيميرو 1 سامبول نيميرو 2. بالنسبة براتيكمون نقدو نشوفوها في هاد لا فورم هادي. دونك il s'agit de deux diodes montées tête bêche. كما كنشوفو عندنا دو ديود مونتي تيت بيش. لي ديود ne sont pas simples diodes. دونك هاد لي ديود ما نقدروش نعتبروهم كوم دي ديود اوردينير اللي كنا ديجا شفناهم في الكور نتاعنا. دونك il se comporte comme des diodes زينر. دونك نقدروا نعتبروهم كوم دي ديود زينر. علاش نعتبروهم كوم دي ديود زينر؟ حيت ديود زينر عندها واحد لا طونسيون دو سوي. دونك هذيك لا طونسيون دو سوي حتى كنوصل لنا هذيك لا طونسيون دو سوي عاد كتليسي باسي لو كورون حتى كتعطينا لو باساج دو كورون. دونك لا ميز اون باراليل تيت بيش دي سيركوي بيرمي لو فونكسيونمون بيديريكسيونيل. دونك هاد فاش كنشوفوا ديود تيت بيش هي اللي كتسمح لي باش كتعطيني الفونكسيونمون بيديريكسيونيل اللي قلنا ليسي باسي لو كورون دو لي دو سونس. دونك في حالتي الا مشينا في هذا لو سونس هذا دونك كتعطيني واحد لا ديود ليسي باسي لو كورون، ولا مشينا في لوطخ كوتي دونك كتعطيني لا ديود دوزيام ديود ليسي باسي لو كورون دون لوطخ سونس. ندوزو نشوفو لا كونستيتيسيون دان دياك. دونك لو دياك est un composant à trois couches P, IN et P, possède deux sorties. كما كنقولوا لا كوش بي. لا كوش انترميدير ان ني با اكسيسيبل. كما كنشوفوا لا دياك عندها 3 كوش. دونك عندي بي و ان و بي. بالنسبه لي اكستريميتي كنلقاو لا زون بي. بالنسبه لان هي الانترميدير قال لك ني با اكسيسيبل. ني با اكسيسيبل. Les extrémités sont plus fortement dopées. L'amorçage se produit lorsque les zones de diffusion des jonctions extrêmes tendent à se rencontre sous l'effet de l'application d'une différence de potentiel. Donc, كنشوفوا la différence de potentiel. Donc, sa caractéristique symétrique est le comité de l'état bloqué à l'état passant par déplacement de sa tension de claquage. Tension de claquage. Donc, كما كنشوفوا سواء مشينا من هذا لو سونس او بيان هذا لو سونس كنوصل لنا لواحد لا طونسيون دو روتورنمون حتى كتولي ليا هاد لا جونكسيون هادي باسونت وكيسمح ليا بالباساج لو كورون. كذلك الا مشينا في هذا لو سونس هذا
دونك فاش كنوصل لواحد لا طونسيون دو سوي او بيان دو ريتورنمون كندوز من ليطا بلوكي ليطا باسونت بالنسبه لهاد لا جونكسيون كتسمح ليا لو باساج دو كورون. دونك كيما كنقولوا كتمشي ليا من ليطا بلوكي ليطا باسونت باغ ديبلاسمون داتونسيون دو كلاكاج. غادي ندوزو نشوفو الكاركتيرستيك دان دياك. دونك هو هذا كما كنقولوا لا كورب نتاعنا كورون طونسيون، سواء كنا كورون طونسيون بالنسبه لي فالور بوزيتيف او بيان لي فالور نيجاتيف. لا كاركتيرستيك الكتريك دان دياك اي سيميتريك. فاش نقولوا سيميتريك دونك عندي واحد لا سيميتري بالنسبه لو بوين دو روبير بالنسبه لهذا الجراف هذا نتاعنا. وفاش نقولوا سيميتريك عندي ليسي لو باساج دو كورون دون لي دو سونس، سواء كنا في l'alternance بوزيتيف ou bien كنا في l'alternance négative. donc le diac n'est pas polarisé. donc كما حطيناها ما عندهاش البولاريتي نتاعها. donc lorsque on augmente la tension au borne du diac فاش كنمشي انا كان اوغمونتي هاد لا طونسيون كما كنقولوا ديال لا طونسيون دو دياك au borne ديال دياك حتى كنوصل لواحد لا طونسيون دو retournement par exemple عندي 32. il nous laisse passer un courant très faible, une dizaine microampères. donc في هاد لا زون هادي قبل ما نوصل انا لا طونسيون دو روتورنمون كنشوف واحد اي بي فابل، هادي كتسمى كورون دو فويت، كورون دو فويت، ولكن مازال انا في ليطا بلوكي، مازال في ليطا بلوكي. اون فوا سو سوي اتان، فاش كنوصل هاد لا طونسيون دو سوي اللي عطيناها في هاد ليكزومبل 32 فولت، لو دياك اونتر اون كونديكسيون. دونك كتمشي ليا فاش في لا كونديكسيون amorçage, la tension atteint 32 volts environ. Il reste tanké un courant minimum à traverser, généralement quelques dizaines de microampères. donc كتمشي ليا كيهبط ليا لا طونسيون او بورن كما كنقولوا ديال دياك، وكتهبط ليا واحد في اف، وحتى لو كورون كي اوغمونطا. دونك كتليسي باسي لو باساج دو كورون. la tension aura tendance à diminuer. donc هاد لا طونسيون كديميني فاش الفي اف كونتريرمون ا اون ديود زينير اللي كتبقى محافظه هذيك لا طونسيون نتاعها اللي كنستعملوها، او لا طونسيون دو ستابيليزي كنسميوها طونسيون دو ستابيليزي ابري لونتي اون كونديكسيون. دونك هذا هو الفرق ما بينها وبين لا طونسيون زينير، ما بين ديود زينير. دونك بالنسبه للدياك فاش كتمشي ليا من ليطا بلوكي ليطا باسونس كتهبط ليا واحد لا طونسيون صغيره بلي فابل. بالنسبه لزينير فاش كنوصل هذيك لا طونسيون دو سي نتاعها كتبقى محافظه على هذيك لا طونسيون ستابيليزي، طونسيون de Zener. donc on ne peut pas remplacer un diode par deux diodes Zener. هذاك الشيء علاش ما نقدروش نستعملوا دو ديود زينر تيت باش اون سيري. دونك امورساج، بالنسبه للامورساج فاش كنوصل كما كنقولوا A1 A2 كتفوت ليا واحد لا طونسيون دو روتورنمون، وعندي الفي بي او طونسيون دو روتورنمون بليز او موان كنقولوا كتكون محصوره لا بليبار دي فالور كنلقاوها entre plus ou moins 28 volts à plus ou moins 36 volts. l'IB0 le courant de retournement حتى هو كيكون plus ou moins 200 microampères au maximum، au maximum. très bien. donc بالنسبه كما شفنا الا هضرنا في لي غروندور بوزيتيف كذلك كنهضروا في لي غروندور نيجاتيف. دونك كنوصل لواحد لا طونسيون نيجاتيف دو روتورنمون فاش كنوصل ليها كنمشي ليطا بلوكي من ليطا باسونس، وكتسمح ليا من لو باساج دو كورون حتى هو نيجاتيف في l'alternance négative. donc عندي في les deux sens، في les deux sens. application du diac. le diac est souvent connecté à la gâchette d'un thyristor ou bien d'un triac، وغادي نركز على الترياك حيت هي اللي كتسمح ليا لو باساج دو كورون دو لي دو سونس. بالنسبه للتيريستور كنستافد منها غير من l'alternance positive. elle permet la génération de deux impulsions par période. donc كتعطيني دو سينيون باغ بيريود. كما كنقولوا كنا في l'alternance positive خاصها تعطينا واحد لامبيلسيون، وكذلك بالنسبه للالتيرنونس نيجاتيف غادي تعطيني واحد لامبيلسيون. l'une positive l'autre négative décalé de 180 degrés l'une par rapport à l'autre. très bien. donc بالنسبه كما قلنا كتعطينا دو امبيلسيون، وحده في الالتيرنونس بوزيتيف وحده في الالتيرنونس نيجاتيف، وكيكونوا ديكالين باش بي او بيان 180 دوغري. très bien. donc هذا هو المونتاج البلي يوتيليزي بالنسبه ديالك، وكنشوفوه بالنسبه نقدر نديروه في الغراداتور او بيان فارياتور دو لوميير، فارياتور دو لوميير. عندنا كوندونساتور. دونك كنرجعوا لا ميثود كلاسيك، عندي دو ريزيستانس ونقدر نجمعهم في ريزيستانس وحده وغادي نسميوها ريزيستانس دو شارج اللي كتحكم ليا في لو طون دو شارج ديال الكوندونساتور.
دونك عندي سيركوي ار سي وعندي اوبورن ديال هاد الدياك. دونك كنشوف بان عندي لا فارياسيون ديال لا طونسيون. فاش كنوصل انا لواحد لا طونسيون دو سوي كتولي دياك باسونط وكتعطيني واحد لو كورون دو غاشيت فير تيريستور وكديشارجا الكوندونساتور، ولكن كتعطيني واحد سينيال ديالاش دامورساج بالنسبه للترياك نتاعنا، وكتسمح ليا باش لامورساج ديال الترياك كتولي اون كونديكسيون وكتعطيني واحد لو كورون واحد كتفيرمي ليا سيركوي بالنسبه لا شارج اللي هي ال عندنا لا لومب. À chaque demi-alternance, la tension en borne de C grandit lentement. Donc, عندي la charge ديال الكوندنساتور فاش في demi-alternance. إلا قلنا بالنسبة للبوزيتيف l'alternance بوزيتيف عندي la charge بوزيتيف، وإلا قلنا نيجاتيف كذلك غادي تدوز ليا واحد لا طونسيون نيجاتيف. charge اترافير عندي ريزيستانس R1 وعندي ريزيستانس فاريابل واش كنتحكم أنا فهاديك لونغل d'amorçage ou bien le temps d'amorçage. Il atteint la tension de retournement VBR بالنسبة للكومبوزون تاعنا الدياك. À ce moment le diac s'amorce et le condensateur se décharge brutalement dans la gâchette. فاش كنوصل لواحد لا طونسيون de retournement ou bien de seuil كتولي باسونت كيديشارجا vers la gâchette. Très bien. Donc assurons un courant suffisant pour l'amorçage fiable de triac. Donc في هاد الحالة هادي فاش كيديشارجا الكوندونساتور شنو كيعطينا واحد سينيال ou bien un courant vers la gâchette وكيكون suffisant pour l'amorçage ديالاش. par exemple عندنا MT1 فاش نقولوا من terminal 1 بالنسبة للانود نيميرو 1. Le diac est le composant indispensable à tous les variateurs de lumière et les variateurs de vitesse basés sur un potentiel et un triac. Donc كما كنشوفوا نقدروا نستعملوه variateur ou bien de vitesse ou bien ديال la lumière، ولكن اترافير لا بغينا نفاريو لا lumière ou bien la vitesse فاش بواحد لو بوتونسيومتر اللي كيتحكم ليا في لو طون ديالاش ديال لا شارج ديال الكوندونساتور. دونك عندنا هذا مونتاج غراداتور دو lumière ou bien variateur de lumière. غادي ندوزو نشوفو واحد الكومبوزون شبيه بالنسبه للدياك اللي هو لومب اونيون. لومب اونيون عندنا لا ديفينيسيون la lampe en ion miniature à deux électrodes de sortie peut être utilisée comme dispositif bidirectionnel. Donc نقدروا نستعملوه في les deux sens bidirectionnel. Lorsque la tension au bord de la lampe en ion atteint un certain seuil, tension de claquage ou bien de retournement. Donc ça هو عنده واحد la tension de seuil نتاعو. Le gaz ionise et la lampe laisse passer le courant. Donc فاش كيتيونيزا لو غاز كتليسي باسي لو كورون سواء كنا في l'alternance بوزيتيف او بيان l'alternance نيجاتيف. قلنا علاش حيت بي ديريكسيونيل. لا كاركتيرستيك كورون طونسيون اي سومبلابل ا سيل دو دياك عنده نفس الكاركتيرستيك بالنسبه للدياك مي لا طونسيون دو روتورنمون اي دو لوردر دو 90 فولت. فاش مختلفين غير في لا طونسيون دو روتورنمون بالنسبه للدياك كنا شفناها اونتر 32 28 et 32 فولت بوزيتيف اي نيجاتيف. كذلك بالنسبه كبيره بزاف كنشوفوا لا طونسيون دو روتورنمون بالنسبه لا لامب نيون كتوصل ليا حتى ل 90 فولت et le courant fourni est assez faible حتى الكورون كيكون فابل ce qui a pour effet de limiter son emploi. La lampe de néon est un dispositif peu coûteux donc شي شويه غاليه qui peut utiliser pour l'amorçage des triacs et des thyristors à faible courant de gâchette lorsque de larges tolérances sont admissibles. لو سامبل نتاعنا هو هذا. كما كنشوف واحد السيركل عندي دو زارماتور بحال كوندونساتور كنشوف واحد لو بوين فاش في الميليو اون هو. دونك هذا لو سامبل نتاعنا. دونك هذا الا نقدو نستعملوه كما كنقولوا ليكيفالون ديالاش ديال دياك غير هو لا طونسيون دو روتورنمون كبيره عنده كتوصل ليا حتى ل 90 فولت حتى هو بي ديريكسيونيل. ميرسي بور فوتر اتونسيون. كنتمنى الفيديو يكون عجبكم ونتلاقاو في فيديو قادم باذن الله والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.